سلام البنات، كيف الأحوال؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. جيت نشارك معكم اليوم غديوتي البسيطة وواحد الكيكو سيترون. بقاو معايا ما تمشيو فين. هنايا جيت نشارك معكم تجهيز طويجين ديال الحوت كواري. بصراحة من شحال هادي مبقيت كليتو وقلت علاش لا. ما حدي مشهياه ومطيبه بواحد اللهفة، علاش لا ما نشاركوش معاكم. هنايا كنقطع في مطيشه ديالي. انايا ما كنديرش مطيشه محكوكه، كتعجبني بحال هكا مقطعه، حيت ملي كطيب كتجي معلكه وكتجي زوينه. هنايا قطعت المطيشه ديالي، كندير العطريه، فص واحد ديال الثوم والكمون. البنات نصيحه مني ما تبقاوش ديروه من الاول في الطياب ديالكم، سيرتو الحوت كيبغي هو الكمون، ولكن ما نديروهش في لاصوص من الاول حتى يطيب الطويجين ديالنا ونرشوه من الفوق باش يبقى داك الجهد ديالو زوين. اللوغو ديالو كيبقى زوين، ماشي ملي كيطيب من الاول دغيا كيحرار ولا المهم ما كيبقاش هو هذاك. هنا درت سكينجبير، الخرقوم، معلقه صغيره، تحميره والابزار وزويته بلديه. انا ما بقيتش كنطيب، ماشي ما بقيتش كنطيب كاع، ولكن الاغلبيه كنطيب زويته العود. المهم انا اليوم دايره غدا صحي. صافي نديرو فوق البوطه. هنا قطعت الربيع ديالي، انا راه ديجا عندي الربيع مقطع في الثلاجه، ولكن الربيع ملي كيكون طري وجديد وانتي كتقطعي فيه وديك الرويحه ديالو طالعه، يا سلام، كتكون شي حاجه زوينه وكيعطي اللذه ديالو. صافي هنا البنات هنايا دزنا الحوت. تفكرت ماما كانت ديما الوصفه الاصليه ديال الحوت كواري كيديروا فيها هذا الروز. غسلت شويه ديال الروز. انا الحوت هنا دايره غير نص كيلو على قدي انا ووليداتي، مول الدار ما تغداش معانا، دونك ما باش الحاجه ما تبقاش تلاح ولا شي حاجه، داكشي شويه شويه. هنايا نص كيلو ديال السردين نقيته، كنحاول نحيد منه ديك الجلده الكحله ديالو باش تبقى لنا غير الكفته زوينه. وطحنته في هاد لاباراي اللي شو. درت جوج فصوص ديال الثوم، الربيع. وهنا غندير العطريه ديالي كامله، غندير حتى الكمون. الصراحه كيجي زوين، وبالخصوص البنات الا بغيتو يجيكم واعر، سيرتو في رمضان. دابا ان شاء الله جاي رمضان، تعودوا تجيبوا الحوت شويه بكري، نقيه وديروا ليه الاقامه ديالو وخليه يتشرب مزيان هذيك العطريه. فريمون كيجي لذيذ وكيجي خطير. هنا انا ما درتش الحار على قبل وليداتي، اما انا موالفه كندير شويه ديال السودانيه زويته بلديه ونخلطوا الخليط. هنا درت واحد العصير ديال نص حامضه. صافي وتخلطوا الخليط مزيان. صافي كيف ما شفتوا الشكل ديالو بعدا كيشهي. انا راه كنحماق على الحوت. هنا بعد ما هبطات لينا شويه ديك المطيشه، الشي راه اون فوا كتبدا الطيب كتعلك راسها بلا ما طحنوها بلا ما صافي كنزيدو شويه الربيع ومليحه. انايا ما درتهاش في الاول، غير نسيتها، تفكرتها درتها دابا. صافي ونخلطو غير شويه ونلوحو الكويرات ديالنا. راه بصراحه الطوجين ديال الحوت راه دغيا في رمشه عين كيوجد. صافي تكوري. انا درت كويرات صغار، نتي على حساب كل واش كيعجبو. كاين اللي كيدير كويرات كبار متوسطين، كل على حسب الرغبه ديالو. صافي هنايا كتجي الطريقه زوينه، كتكوري توجديه، ومن بعد غندوز الفليفله ديالي راه حاطاها هنا دابا كتشوى. الفلفله البنات انايا كيف ما سبق و بارطاجيت معكم، انا الخضره ديالي اون فوا كنجيبها كنغسلها بالملحه، كتكون عندي نقيه. دونك هنايا الفلفله درتها هي نقيه،
تشوات هنا كنقشرها وما كنوصلهاش باش ما يمشيش ليها الجهد ديالها. وها نتوما الطريقه زوينه وكتنقى مزيان وهي راه مغسوله نقيه. صافي. تسمحوا لي، الكحبه وما دايره ليا انا هاد البرد ما غيمشي حتى يسالي معايا. صافي هنا وغادي نقطعوها لي طرونش طوال ونصافيو ونديرو في الطاجين ديالنا. وهاد الطويجين لحت الكويرات الفليفله زويتينات وفليفله حاره ضروري ونخليوه يطيب. ما تزيدوا فيه حتى نقطه ديال الماء، انا ما درت فيه حتى شي نقطه ديال الماء، نقصت عليه وخليته كيطيب. هنا جيت نشارك معكم واحد السلطه ديال لي لونت ديال العدس هاد الاورانج صراحه كيجي زوين. انا كيف ما قلت لكم غير انا ووليداتي راه ما كثرتش غير شويه، درتو يتسلق ميم با واحد 5 مينوت. ما تخليوش راه دغيا، راه هو اصلا كيكون دغيا كيتسلق ما كيتعطلش. وهنايا درت معاه طوماط سوريز وبصيله ودرت واحد الفليفله حتى هي غير شويه. المهم هاد السلطه راه غنيه في الصراحه، راه فريمون اللي دايره الريجيم راه يكفي هاد الشليضه. وتقدر تزيد معاها اما الحوت في الفران ولا الدجاج مسوطي ولا المهم راه هادي راه تبارك الله راه غنيه. هنايا كيف ما قلت لكم انا كنغسل الخضره ديالي، عندي الخص هنا مغسول حتى هو قطعت منه شويه. صافي هنايا راه كيف ما شفتوا زدت عليهم هذاك العدس راه دغيا في البلاصه كيطيب راه ما كيتعطلش. وهنا شفتوا الفلفله راه ما درتهاش كامله غير واحد الشوي. المهم شليضه كتغدي العينين قبل من الداس مع دوك اللوينات يا سلام. هنا الطويجين ديالي ها هو طاب وخليته يتشرب مزيان كيجي معلك يا سلام. وهنا غادي ندوزو للعصير اللي ضروري كنشربو قبل من الماكله. هذا منه ديتوكس، منه راه ديجا شاركتو معاكم، منه ديتوكس، منه بزاف د الحوايج كينفع الجسم. وفريمون الخضر والفواكه ملي كتاكلوهم طريين راه احسن بكثير ملي كيطيبوا. هنا درت داكشي اللي عندي في الدار، تفاح خيار باربا درت واحد اللفته، عرفتي المنافع ديال اللفت يا سلام. والليمون ما عنديش درت واحد النص ديال الحامض. صافي طحنتهم هنايا. هاد العصير البنات راه خطير، راه مفيد بزاف للجسم، للبشره، للشعر، زعما راه واعر. او ميم طون راه ديتوكس كينقي لنا الجسم ديالنا، كينقي لك جميع الاعضاء. هاد العصير انا ضروري كنشربو قبل من الغدا، وكتسناي واحد 10 دقائق بحال هكاك بما تهضم وواحد كتكملي. وها الطويبله ديالي البسيطه ولكن راه غنيه بالفيتامينات والالياف والحديد. هنا كيف ما قلت لكم العصير كتشربوا هو الاول وكنبقى واحد شويه وكنتبعوه الشليطه ديالتنا والطويجين. هنا بعد ما تغدينا واستراحيت المهم صايبت لوليداتي واحد الكيك. حتى هو هذا الكيك الصراحه كيجي زوين هذا بالحامض والبافو. هنايا الكيك عادي، كاس سنيده مع عامرش، كاس زيت مع عامرش، كاس حليب، عصير ديال الحامضه، القشور ديال الحامضه، 3 البيضات، قبيصه الملح، 2 خمارات فاني. والبافو راه كديرها شويه ما كتكثريش، راه هو راه شويه كيقضي الغرض. صافي كنخلط العناصر الاولى بحال هكا مزيان، من بعد عاد كنزيد السوائل.
هاد الكيك والله إلا كيجي لذيذ المذاق ديال الحامض راكم عارفين الحامض والليمون كيجيو خطيرين، خطيرين في الكيك في أي كيكة كيف ما صايبتيها، ولكن هادي البنات راه خطيرة. صافي هنايا كندير الكيك ديالي، البافو، القشور ديال الحامض، الخمارات، إيوا خلّط خلّط وجخلط نخلطوا الخليط ديالنا وصافي، وإلى الفرن. المهم الخليط راه خاصو يكون ما تقيل ما خفيف، راه باش يجي واحد الكيك زوين ما يجيش مدقّس لينا عاوتاني وما يجيش خاص يكون متجانس. صافي هنا خويت الخليط ديالي في المول، أنا درت هاد المول طويل كيجي حسن في المنظر فهاد أحسن من الداير، ولكم الاختيار كل واش كيعجبو، يعني راه كيدار في المول الداير والطويل فين ما درتوه راه كيجي زوين، المهم اللوغو ديالو خطير، هذا هو أهم أهم حاجة. هنا بعد ما طابت ها نتوما كيف ما كتشوفوا، أنا يلاه سقيتها بعصير ديال الحامضة ومع سكر كلاصي، خلّطتهم شوية ويلاه سقيتها، المهم